وضعت عن عمري، قال انا راقد. خسرت يا صاحبي. من اول 3 ساعات رقدت. شفت يوم سمعت علومك عند النياق هناك؟ ايه. اقول هذا اسبوع قدام ما يرقد. يا ولد أنا. المشكلة وش؟ شاري شاي، شاري قهوة سوداء، كل شربت هذه ورقدت. يا ولد لو تشري ما ادري ايش تشري لي، دخلت خيال وعالم ثاني. اسمع، ارقد لن تشبع نوم، عين من الله خير، ولا شبعنا نوم علمتك. يلا. ارقد، سم الرحمن. بسم الله الكلمات. تصبح على خير. على سد رقد وانا بدخل ارقد، مغارب مشصب وقال كذا وعيوني فرخط، احس هالحين من يمشي في راسي. بسم الله الرحمن ونام، تعوذ من الشيطان، وليصبحنا وشبعنا نوم افلحنا. من العلم والله لو رقدت لي بكره العصر من يوم سراي هذا فاصوب. صبحكم الله بالخير، شلونكم؟ طيبين؟ الصلاة على وجه النبي. والله ماشي نوم، شفاليت شفاليت على قولتهم، ويا مني نعست يوم انتبه يعني في النوم شخير الاسد، احس فقص راسي كر كر كر، لا ويعطس. انا اول مرة اشوف في حياتي اسد الراقد. هي صبحك بالخير والله. خلوني صحي، خلوني صحي ونفطر ونستراح. ماشي ماشي، النوم مغرب، خمخمه خمخمه يا الاسد. انت راقد يا بدر، انا جالس على الباب انتظر ما امشي متى. تدري انت ليش ما رقدت الليل كله؟ ليش؟ احنا ما رقدنا غير 4 ساعات، دخلنا علو علو ما شاء الله، وجبنا فطور وجبنا قهوة، بيض الله وجهه ما شاء الله ما شاء الله، والعجم نطل نسفت القدوع كله. يسر امرك ان شاء الله. جاهز؟ جاهز. تاخرنا اصلا، رجل معدين ومتاخرنا. والله العظيم؟ اي والله. انا ولد ابوي. وانت راقد جريت تقوم. كم مشان خلانا فطور. نمشي يلا. لا لا يا كلب اجلس اجلس خلنا نفطر، لا نوم ولا فطور كذا بيضرب راسي. يلا عجل عجل خلنا سعد بدري. يا ويل من تعصبك والله. قلنا ناكل قلت لا، واللي ركبنا في السيارة رقدت. يا ابو حشر انا ما بك تبرد وانا ارفع معنوياتك، واللي ركبنا السيارة خلاص ارقد وام استديت، واللي شفتك تبغى النوم رفعت معنوياتك. الله يقلعك. انت ليش جيتني امس عندنا؟ ليه يا ابو حشر؟ خليتني ارقد وارتاح، مالي معلقاتك. يا ولد النوم ترتاح، احنا على قلق وعلى نار، لا حلال الرجل راح وتعدونا احنا جالسين. والله العظيم؟ اي والله انا بالانتاج ونبى الشغل الطيب. قم خلنا فطور. يلا قم مشان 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 نطلع. توكل على الله. الحمد لله اني اكل اغراضي شنطتي. اكل انت امر. الرجل ينتظر. بسم الله الرحمن الرحيم. يكفينا الشر والله ما نص السطر، والله ما نص السطر. اي والله فراسك يا ابو حشر. حي والله هالراس يا الاسد، الحمد لله انك دندور. الله يعافيك يسلمك. عساه والله راس ما يدفن. وانا ودي طش الالسلاب. زينك يا اسد زينك والله، لو نقعد شهر اني ما ملك. ما انا بعد ما غير في السيارة اللي ارقد. انا مبسوط ومستانس في السيارة، اشغل شيلات. يعني ما احتاجك في السيارة. اشغل شيلات وانسى مرة. واللي.